انا مانيش شيات، خاف من ربي. انا الحزب مانيش دايرو كان ياكل فيه، هذا الكراع تشوف المناضلين كلش بالكراع بالامكانيات تاعنا اللي عطانا حاجة يجي. donc من الاخر خلينا حنا انا بالعقل، قلنا بالعقل، بصح العقل هذا ماشي السلحفات. امشوا شوية، هاو جاي وقت نولوا خارج مجال التغطية، هاو تحوس طبقه سياسية، اهضروا هكذا ولا تقول لي الثورة والوطنيه واستحقاقات وحب الوطن وكنت تهرولوا راكم بركة ولا متمسخين. خلاص الوقت هذا on est 2000، انا في القرن 21، soit vous adhérez soit تلقى روحك out. انا واحد تلقى روحي out. قال لك الشباب، انا 51 سنة مش من الشباب والترفيه انا يوم، ولكن جي على الاقل اللي ما يلقيناش حنا وما يلقاوه، ما نديروهمش كيما داروا لنا حنا، كيما داروا لك.